Bonsoir، جاي شجع بنتي مابيل والله يوفقها. وشو بدي خبرك، مابيل غرامة مثل ما قالت انه الفن بدمها عن جد من هي وصغيرة هيك، وانا كثير كثير بشجعها وكثير مبسوطة لها لانه هي هون، والله وفقها. شو بدي اقول اكثر من هيك؟ انا بحبها كثير وخليها قوية مثل ما بعرفها، والله معها.